السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا جيت دابا الطبيب العينين في هذه العماره، هاد clinique راه شحال مرة صورتو لكم، سميتو اليتيوم. يعني جيت لي شحال مرة ما عرفتش. دابا الطبيب ديال العينين حتى نضر تا هو عندي ما مقادش نمشي بزربه. وقال عنده، قلت انا عنده. Şimdi neydi şikayet anne? Abi normalde gözüm takip sadece kırılmış. Bir de. Yeniden diyeceğiz. Siz okula mı gidiyorsunuz burada? Hayır, benim şirketim var. Sizin şirketiniz var. Evet. Genelde yabancılarla çalışıyorsunuz, değil mi? Araplarla. Pek Türklerle işiniz olmuyor. Yok. Ben de hep Türkler var. Sadece kardeşlerim. Türkçeniz o zaman çok iyi, değil mi sizin? Yani, Burada okumadınız mı hiç? Yok, okumadım. Ama yine de bravo. Sadece televizyondan bu kadar öğrendiniz. İyi, aferin size. Evet. Okey. O zaman burada yaşıyorsunuz, değil mi artık? Ailece. Çok şeydir. Harika. Şimdi anneniz kaç yaşında bir kere? 53. Hem yakın hem uzak mı istiyor? Çünkü uzağı da iyi görmüyor anne. Evet. Hem uzak hem yakın. Öyle istiyor. İkisi bir arada mıydı? Evet. Ben de- Eski gözüm de böyle. Tamam. Çünkü hem yoruluyor. Fazla Nerede çalışırken mi yoruluyor? Fazla Bir dakika, yoruluyor. bir dakika. İsminiz neydi? Safa. Safa Hanım. Hı. Çok karışık anlatma. Kafanda Ha, çok karışık tamam. belli. Şimdi sen dedin ki baştan basamak basamak. Kulakta uğultu var, doğru mu? Evet, ses var. Ha. Bir aslında boyun MR'ı çekmeniz lazım ama مزيان هذاك. سميتو Sasa. ساسان زاردوس، ساسان زاردوس. Saçlarını mı kestirdin? Benim gibi kısa mı oldu saçların? Ay saçların çok güzel olmuş. İyi, ben gelmiyorum. Bir anne sana seans yapmış. حتى للدار نهضر معاكم، ولكن دابا نهضر معاكم مشكل. بعد ما دخلت عند الطبيب ديال، السلام عليكم، بعد الطبيب ديال العينين، يعني قلت لك صافي تشرح لي هذه العلاقة اللي عندي مع ودني وكلشي اللي بقات تهضر معاه. قال لي ربما كان عندها شي مشكل في العرق ديال العنق. راه دابا انا غندخل دابا عنده. غنشوفوا النظر شحال تا هما. تنمشي للدار نهضر معكم داكشي، يعني متاهات. هذا هو النظر فين جيت عنده ولا صرت عنده اول مرة نضاضر. غندخل دابا نشوف عنده شحال غيكون النظر. ها هو هذا. السلام عليكم. ما كذا. يعني سبق وجيت عندك، يعني هذه سنتين، سنتين كنت جيت عندك. Samira El Bokawa. بوشتاوي فين جيت عندك عنده بحال. Güzel, güneşli değil. Bu gözde var ya, sanki hava güneşli görüyoruz. Sen telefonunda onu ayarlayabilirsin, biliyorsun değil mi? Ama seninki iPhone mu? Yo, Samsung. iPhone'larda öyle özellik var. Mesela sen ayarlıyorsun, senin mesela sarıya mı karşı? Telefonla ayarlıyorsun, sarıya karşı hassasiyetin varsa net gösteriyor. هادو بالي عيانين هادو. Bir deneyebilirsin tabii. بحال كي Tamam. مش حلو، لا لا لا، يعني هادو اللي Fazla حلو. ولكن بغيت نغيرها خاطر الصفا ما عنديش نفسها. Tamam. كان عندي تقريبا بحال هادو بحال هادو. شوفي هذه. Beyaz olarak ama. Daha iyisi Ultim mi? Ultim biraz daha geniştir. 2555 liradır. Daha üstü premiumdur. Premium 2920 liradır. Bu daha önce en iyi cam buydu. Sonra yenileri çıktı camın. Retina 3570 lira. لا، على حسب les marques، la marque. Maxi Plus لا، على حسب. 4320 daha geniş. نظر. En genişi bu. ماما درت ذاك المرة الوسط. انا ولي عدل. كيفاش الوسط؟ درت الوسط. Kalite derken kalite değil aslında. Görüş açısı. ديري احسن qualité اللي خصهم شي. Bak. احسن كازي 5000. Bu diyelim ki bu 1400-1500 lirayken bu 6000 mesela 5000. Niye? Daha geniş. Bak, bir böyle görmek var, bir de böyle görmek var. Anladın mı abla? باش بنت çok pahalı çok. Yo, hani ben sadece anlatıyorum size. انا كنصايب Dediğim ب gibi. Yani 1000، ب 1000 و senin eski almış olduğun cam şuydu. Söyleyeyim ben sana. Şuydu. اللي بالوسط شحال؟ خديتي ولا ب 2900. Senin eski camın. 2900، 2000، 2000 نظر كل شيء. Ama على السعر كثير. 2900. قبل بسنتين اشتريت انت. على السعر كثير. الساعة يعني فرق. انت لازم تشترين هذه، لو اشتريتي هذه لا مش شوفين كويس. شنو غديري دابا؟ دابا كل ما كتاخذي qualité اكثر، كل ما انا قال لك الشوف تيكون احسن. اذا المشكله في الشوف ماشي مشكله في Abla افتكري سلم سلم ايش تعرفين؟ Merdiven Süllem. düşünün, merdiven. Merdiven. Süllem. Evet. Sen ne kadar reçeteyi değiştirirsen, ne kadar numara değişirse sen bir üste çıkman gerekiyor. Anladın mı? Anladım. Onu aktarır mısın sana zahmet? هذا تحت. زعما ديما غادي تزيدي، خاصك تزيدي لقدام. Aslında sen normalde şunu değil, normalde sen bu sefer şunu alman gerekiyor. اما Ama تهضر بعربيه مزيانه، التركيه تحكي عربي كويس. يعني هادو نتاع اللي قلتي لي ب 5000 باش بين يعني. ما يمكنش ماما، وين 5000؟ شحال غنقصك منه؟ نقصنا شويه. Bu en نقصك genişti. شويه، اصلا 5000 غدا تهرس لك الاخت. لا، جاجو كيتهرش. Kızıyor. الزجاج ما كتهرش، المشكله كهضر المجال باقي عندي ما كان عندك 5000 عندك. Ben bir şey demiyorum. Ben sadece işim anlatmak. Yok, şimdi şey Hani diyor da ama tabii ki de kendinizi zora شوفي على sokmayın. حسب. شوف دي با yok فين ما كايناش. حسبي على فلوسك. Tekrar isterseniz bakın fotoğraflara, hani aradaki farka bakabilirsiniz buradan. Yani ولي خصني نخدم شهر وزيد عاد نخلص نضرب. Nasıl abla? Bir ay çalışması. شهر bir ay. Ama bu da sen kullanıyorsun 2 yıl, 3 yıl mesela. Kullanırsın bu gözlüğü حتى ماما mesela. قرا خاصنا نمشيو، راه عندنا ال rendez-vous. والاخرين شحال اللي قلتي 2000 و كاينين qualité زوينه. انا خصني Yani يكون bence alacağı cam hani ya kendi camından olsun. خفتي يكون من الزجاجه هي اللي كدير المشكل، حيت انا شي مره خدمه كنحتاج الدقه في الخدمه، لان شي ما كدير contrôle اللي يكون من نوع الزجاج. Ayrıca abla çalışıyor mu? Ha? Evet. Ne işler var? Ama hep bazen Bazen. ara sıra. Arası. Retina da olabilir. Yani ama bu da işte ترجع تدخل ال contrôle، خصني الدقه كتكونترولي بياسه. باغا تكونترولي الخدمه بالضبط غالي. شحال يعطي؟ O işe düşünüyor, diyor ki ben çalışırken bana iyi bir gözlük lazım. Diyorum ki sen kesin. انا ما كنقدرش. Ne iş zaman- uğraşıyor tam olarak, yakınla mı bakıyor? Yaş evet. Ama demek ki parayı yakına bakmakla kazanıyor. قالت لي صافا ملي بغيتي تاخذي النظر غير قلت لي خص ال patron يخلصهم لك. ما عرف شنو. Al Mustafa. Mama شنو؟ جري مع ماما. عند داك الطبيب physique، ما كملش لكم، يعني شاف دار لي la visite، شاف لي يديا، شاف الحركه ديال يدي، قال لي حركيهم وقبضي شدي واش كنتحكم مزيان. يعني هذه التصريه اللي عندي فيها المشكل. المهم عطاني ندير واحد ال radio، ال radio دابا انا خارجه نديرو على برا وعاد نرجعوا لهم لهذاك ال clinique. ربما يكون شي مشكل في هذه ديك اللي كنحركها بزاف كنخدم بها، يعني حتى هاد الصبع هذا شافو بحال شويه مايل، ربما حيت كنحركو بزاف. ونشوفوا فين غادي تخرجوا، واش هذا المشكل عنده علاقه بهذا الكتف وهذا الضرب في العنق وهذا الصوت كنسمع في الدنيا ولا لا. وضروري خصني ندير هاد الراديو باش نعرف. ودابا دزنا عند منتظر، يعني اثمنه خياليه، راه حتى نظري تصايبوا. وحنا غنوصلوا لواحد البلاصه اللي غنديروا دابا الراديو ونشوف. شحال ما طلعنا لهاد البلاصه صباح. الميدان، مشينا مع الطريق ديال الميدان قدام. هاد البلاصة هادي تابعه ليها، واو نفسها. وشحال عطيتي؟ نفس المصحة اليتيوم، يعني عندنا هي بحال عندها فرع اخر هنا ولا شوف كيفاش. هنا غنديرو الراديو، هي نفس المصحة. على حال على ال rendez-vous كذا. صافي ما عندي ما نديرو، صوري. ما عندي ما نديرو. شوفي السنان، اي هاي هاي هاي، يعني نفس المصحة اللي مشيت لها حدانا هي كاينة بحال هنا. اذا قال ما قداتهمش البناية وزادوا بناية اخرى هنا ولا شنو؟ هذه فيها الجراحة. فيها حتى هي كشي ديال التجميل وفيها السناك بحال الاخرى. انا اول مرة نعرف بان كاينه مصحه هنا، يعني نفسها. زنا جراحه. لا كيفاش ما فيهاش. الله الله. 15 dakika kadar tatil alıyor. قالت لي بغيت تجي عندك تلقاي. Tamam gel çıkalım. Anneciğim bak. Tamam teşekkürler. Tamam çok şey yok. صفا شنو هذا؟ كتلقى الند، كتلقى العطر. الند. كما قلت لكم دابا انا عندي الراديو غندي معايا نهار الاثنين عند هذاك الطبيب اللي شاف ليا يعني يديا ربما تكون عندها علاقة بالعامل اللي كتخدمي ولا يدك يعني فيها مشكل. والطبيب الودي ما غنشوفوش لان ما لقيتوش في ديك العيادة، قال لك عيدين هنا لحد شي 10 ايام ولا 15 يوم. اذا غنسبق دابا هاد ندير راديو نهار الاثنين نشوف شنو غادي يقول ليا. المهم حنايا راه في الاثنين، اذا الاثنين الجاي يعني السبت الحد دوزتو في التخمة ديال الدار وجمع ديال الدار. تنخليكم معايا، يعني لقيت روينه في الدار ولو انه تيشقاو يعني الدار ما فيها ما تشاف، يعني خليكم مع الفيديو ديال الدار ودرت شوية ديال النظافة من بعد انايا باقا تنكمل دابا هاد الايام. انا بعد ما جيت دابا للدار، يعني كنت عند فاطمة زهره وجيت، يعني عاد شوفوا حال الدار، يعني ها هما كيصبنوا ولكن كيهزوا غير ال pièces ديالهم، لان الخدمة هنا في تركيا صعيبة، كيفيق واحد يعني بكري تيجي حتى الليل، ولادي من الخدمة تيمشيو la salle تيجيو حتى 10، يعني ها شوف الحالة كي دايرة، يعني شوف هاكي حوايج ملاوحين، شوف الحالة، شوف كلشي مرون، كلشي مرون، شر كيشر. تيشرب هاد الشيء تيحط هنا، يعني حنا واخا نجمعو كترون، يعني جمعات صفاء وجمعات وسط الدار وخوات الطابله كتعمر، لان كل كيشرب ما كل كيجيب شنو كيشرب، كل شنو تياكل، يعني كل مهتم بشي حاجة ديالو. صورات يعني خصني هادشي كلشي نجمعو نقادو. هاد البيت كنعس فيه انا احمد، انا ومصطفى ولدي، يعني كما كان الحال ما مرونش بزاف، كما كان الحال ما كاينلاش غنطل فيه ولا ندخل ليه، يعني هي كتكلف به. هذا بيت صفاء ما كاينلاش غنشوف، هي اللي كتجمعو كتقادو من بعد، يعني هذا بيتها انا كنقربش ليه، يعني بيت هذا هي عاد قادو تكلف به. بيت احمد، بيت هذا بيت احمد، يعني مرون دائما، الحوايج في الارض، ما كيطويش، يعني عايش حياته كيف ما بغى. انت ماشي كلشي خصني نجمعو نطرفو، يعني خصني واحد يومين ولا 3 ايام في الدار نجمع نقادها، ضروري خصني واحد 3 ايام ولا يومين نجمعها. ملي كان جا يعني من انطاليا كيف خوا حوايجو ما بقاش جمع، كل نهار جمع حوايجك ديرهم في البلاكار، جمع حوايجك ديرهم في البلاكار. انا ساعات خدامه ما كنساش، كنلقاش الوقت. يعني جا بقى تيخوي الشانطه، تيخوي الشانطه، كيجبد حوايجو اللي بغا، تيلوح يلوح يلوح، تبع تير وصافي. وعاد حال الكوزينة ما نعاود لكمش، يعني ها هما تيغسلوا الماعن، غسلوا البوطه شحال مرة توسخات، تيجي طيبوا، ها هو الماعن غسولي هنايا، ولكن تحط شي الاخر في لافابو. هاد الصل هذا سلام منه ما تحيدش، ها ما غاسلين الماعن، يعني كاين واحد النظافة واحد النقا تيغسلوا، ولكن داكشي كيتراكم، لان كيف كيجيو من la salle، كيف كيجيو من الخدمة كيدوزو la salle، كيجيو حتى 10 الليل، يعني خصو عاد يجي يوجد ماكلتو. ها هو غاسل الماعن، يعني احمد هو اللي كيحط عندنا بزاف. هو مطيب هنا شي روز ما عرف شنو مطيب، يعني شوف ها هو كاملة باقي ما غسلهاش، يعني جا كلا حتى الليل ما يقدرش يغسل الماعن، خصو يشوف شوية التليفون شوية هذا. يعني اش غادي نقول لكم، ها هما الماعن مغسوله، راه غاسل هادشي استعملو، وغاسل هنايا مستعملو، ولكن هادشي تحط دابا البارح ولا شوف امتاش، يعني كلشي مرون. شوف البلاكار كلشي خصني هادشي نقادو، يعني القراعي يحتفظوا بهم، قلنا ندير لكم بالزيت، ولكن ماشي مشكل يحتفظوا ب4 و3، ماشي هادشي كلشي. دابا ندير الماء في قراعي الزاج. اش غادي نقول لكم، المهم هذا شي فرع عند خداتو صفاء، يعني شريناه من يعني مستعمل هو هاد البريصه هادي باقي ما تقالش. هذا الزيت كنا كومونديناه، يعني خوينا منو نهار اللي كنت انا خوينا منو ديك النهار مشيت عند فاطمة زهره ولدات، يعني بقى هنا ما كاينش اللي طرفو. المهم روينه كثيرة، ضروري خصني نجمع هادشي. هو الزبل تيخرجوا، كتعبر الميكا وتيخرجوا، يعني راه تقريبا شهر وانا عند فاطمة زهره، راه صعيب الحال. شهر تخوي الدار، المراة تخوي الدار كتخرب، المراة ضرورية في الدار. ها هو البرد مغسول، كلشي هنا مغسول وكيحطو، ما كاينش ترتيب، لانك واخا نقول انا هو ما منظمش، ولكن صعيب الحال، لان المراة هي اللي خصها تشقى وهي خصها تجمع، يعني ماشي كاين شي نوع د الرجال يعني ما عندوش مع داك الشقا كثير. المراة شي شوية كتعرف تنظم وتقاد. المهم انا مكنتش غنصور، كنت غنصور ماشي مشكل، يعني عمر صورتكم انا الدار مرونة، يعني غنحاول ناخذ واحد 3 ايام 4 ايام غنقاد فيها هاد الدار كلها وننظفها ونرتبها، ومن بعد يعني نصور لكم كملي جمعتها هادشي. انا هادشي انا اللي دايراه، كنت تنطرف في الكوزينة، خرجت هذا وسط الدار هنا بقاو ما تحيدوش. والمشكلة مول الدار قال لك خويو خويو الدار ما تبقاوش فيها، لان باعها، كان تيقول ديما نخرجوا نروحوا نبيعها، دابا باعها. اذا خلصنا نقلبوا على الكرا، ما عرفتش واش نخمل الدار ونرتب عاد نرحلو، ولا عين نجمع هادشي نيشان في السيكان، لان خصنا نلقاو الدار. المهم روينه وصافي، روينه وخلاص. الدار مرونة خصها تجمع، خصها يعني نظافة، خصها ايوا هادشي اللي كاين. يعني كما عرفتوا خرجت يعني شهر وش 4 ايام من الدار يعني واخا كيجمعوا ما يجمعوش، لان كيجيو حتى 10 الليل، الا ما عندوش مسائي عندهم وصال وصافي. واخا كتجمع راه عاد تغلب، يعني راه صعيب الحال، وكتخدم حتى هي السبت المهم عاونتني هاد الايام شوية في الدار. ايوا تنشوفوا هاد نهاية هاد الودنين اللي كيضروني وهاد اليدين اللي كيضروني شنو المطار ديالهم. Buna girdiniz mi? دابا تاخذي النتيجة. ديك الراديو جاني انا صعيب، يعني صعيب 10 دقائق انت ماشية بديك الاله وكتحسي بالخنقه، وانا اصلا قلبي كيزدح ودنيا فيهم ديك الاصوات. ملي دخلت لديك البلاصة قالك راه يكون اصوات ما تخافيش، هذيك الاصوات مرتفعة يعني كتبدل كل صوت بوحدو، يعني ما حد الاصوات كترتفع. وخصكم يعني قلب دقات قلبها تيرتفعوا، فين وصلوا القلب تيرتفع تيرتفع لدرجة ان حسيت بيديا ولات ما يعني بردت. يعني طبعا حنا غناخذوا السي دي اللي خرج لهم يعني والنتيجة ولا résultat ما يصيفطوها لل clinique الاخر اللي تابع ليهم باش تني نشوف الطبيب. المهم هو عطاونا السي دي خديناه يعني وال résultat راه تمشي عند الطبيب العيادة الاخرى، ال clinique الاخر، ويقول لي شنو كاين.